Femme qui est à la maison n'est pas toujours plus active que la femme qui travaille برا. هذه هي qui travaille dehors. المرأة اللي تخدم برا، انا je pense مسكينة راهي مكافحة مجاهدة، راهي دايرة كيما قال la vitesse جبدتها وقيلا dixième la dixième، parce que المرأة علاش والفت تنوض بكري، عندها le rythme مشى في دمها تاع تنوض بكري، elle est programmée، c'est comme un robot، تخدم في الزنقة وتخدم في الدار. الله بزاف عليها، التربية، الشغل، الطياب، الذراري، الخدمة برا، النهار قصير، كل شيء فيها. يساعفوا ولادها، ولادهم سبق من كلش، ولادهم سبق من كلش، من خدمة ni شغل ni والو، ولادهم هما الصح. باش نوفق انا بين العمل وبين الدار اللي عندي، هي question de priorité و question d'organisation، question تاع نظام واولويه en même temps. المراة اللي تخدم في الزنقة ولا قاعدة في الدار ما كاش différence. المراة اللي تخدم في الزنقة مسكينه ربي يكون في عونها، elle est plus active. دركا رانا في الشتاء، عندنا الوقت قصير، نقدروا نكملوا à 17، على 5 تاع العشيه، ولا كي نروحوا حنا déjà نكونوا شارين حوايجنا، شارين صوالحنا، كي ننظموا وجبات تاع يومين 3 ايام هكذاك، au plus يومين. عندنا كيما عندنا ال week-end نستغلوا حنا ال week-end، كيما الجمعة عندنا نستغلوا نديروا ménage. المراة لازم تكون عندها الاراده، هذه الاولى الاراده. شوفي، تكون المراة عندها الارادة تقدر دير بزاف صوالح. ça dépend عقليات، كاين اللي في طبعه مرات في طبعها elle est calme، الله غير يمكن ما تشد في ال chantier تروح دير حرب تجاهد وتولي elle est calme، elle est calme. وكاين المراة اللي طبعها عصبي، ما تقدر même تكون قاعدة في الدار راقده 24 ساعة ولا 24 ساعة تسمعيها بالبليغه وبالمخبط مور ولادها. je travaille في ال domaine تاع ال beauté، نحب خدمتي ونحب، بصح عندي تما وليدي عنده وقت محدد، وخدمتي عندها وقت، ونفسي تاني عندها وقت. فين على المراة بانه المراة تقدر دير plusieurs choses en même temps، تقدر راهي طيب وراهي تقري في وليدها وراهي مش عارفه واش راهي دير حاجة واحدة اخرى، راهي تسقم في الحوايج، راهي في la machine à laver. كل مرأة مع ولادها جاب لي ربي لازم تحط روحها كما قال درتي ولاد. شوفي، نهار تتزوجي ديري في بالك راح ديري ولاد، مسؤولية، هنا تمسحي كاع راسك من الامور اللي يقدروا c'est-à-dire toute chose qui pourrait squatter c'est-à-dire la superficie تاع راسك اللي باش توجهيها لولادك. المرأة لازم يكون عندها وقت ليها، لازم تكون دير sport، لازم تكون تخرج هكذاك شوية وقت يكون مع صديقاتها، ولا دير وقت تروح l'institut de beauté تطلع شوية ال moral. كاين اللي تخدم شغلها في الليل، كاين تخدم par exemple طيابها، دير عشا وفطور، ديروا يعني côté، يعني تلقى روحها في الفطور لاقيه باللي تلقى الماكلة كاينه واجده، ماشي حتى تجي من برا وطيب. اللي قاعدة في الدار شغل واش تديك؟ تقول لك راني قاعدة عندي الوقت، عندي الوقت، اللي ما درتهاش دوكا، بارك الله فيك، اللي ما درتهاش دوكا نديرها ومن بعد يطغى عليها.